راي الباجي تي واعطيك دايرها في المكتوب، وراي هذيك التسرسيره، وراي هذيك السرفتي. غني في بلاصتك الباجي. الو oui، واش كاين؟ ايه خلاص هدرنا c'est bon، اهبطوا الجامع اليهود اقضيو كاع واش كاين سلاح. ايه واش كاين؟ صح البوق وبازيلي على ال signal. اني حب الحرب اليوم، اني حب الضحايا اليوم، القصف العشوائي في الحومه، راك فاهم؟ الطايح اكثر من النايض، بالك برك la police يطيحوا عليكم. مانيش حابة ان كيما العام اللي فات يصرالنا نضربوها هكا كي خلص لنا السلاح. هيا صح دوك شوية واش كاين فما؟ الله يجعل خير، تسمى فيها هب هب اليوم. واش بيك عمي محمد؟ داك راقد اليوم ولا وراك تايا؟ اليوم المولود باينة بلي الهبها. فهموني اليوم شو اليوم؟ اليوم واعرة اليوم. شوف الحرب العالمية اليوم، la guerre اليوم. شفت الظلمة؟ من الظلمة كاينه هبطه، الدار الاولى لا الدار الزوجة معليش. تسمى مدخنه اليوم. يا ودي واعرة، وانت ما تجيش ولا تاع النوالات و تاع الزاوش هذيك. خلينا منها. جي الباجي، جي معانا نديرو لها الرواد ولا تريح مع تاع الفشاك تاع الزاوش كيما تو. هيا المهم راني برا، السلام عليكم. مولود يا مولود مولود النبي، لالا أمينة ولدت صبي، قبتك يا عايشة يا عايشة، هاد الطيور اللي طاروا في السما يحمروا في الأرض يخضروا، حجاج يا حجاج حجاج بيت الله. Attends ma chérie, moi j'ai une chanson تاع مولود. تيكي تيكي تا تيكي تيكي تا تيكي تيكي تا تيكي تيكي تا. صبري صبري بوه عليا بوه، هادي غنية تاع مولود هادية. صبري انا نقول لك غنية تاع مولود. الليلي يا يا الليلي يا ليلي يا يا الليلة. Ma chérie, vraiment تعرفي تطبلي. سامحيني بصح مانيش حابة نزهد. اسمعي، وراح حقيتها الرشتة. انا ما على باليش، روح سقسي عليه اللي من الصباح هو يدور في الكوزينة كالفار. واش كاين ثما؟ قول لي تشو ولا لك زوج كلمات. اي واعرة. واش كاين صاحبي؟ وراح حقيتها الرشتة كليتو. يا خويا كاين ماكله ناكلوها، ما كاش ماكله ما ناكلوهاش. انت لو كان تصيب plaquette فوق ال potager تاكلها. نقول لك كلمة، الراجل في الحومه ما يسعى في الدار ذكر كاع راهم برا، الحرب راهي برا وانت قاعد متخبي هنايا تو المقنين. انا خاف من الحارق والفشاك. Bon انا دوكا نهبط هكا مع les hommes، نهبطو نقصحو تحته، وانتوما قعدوا مع بيكاسو تطبلوا وتشعلوا في النوالات. واش كاين ثما؟ روح اخي دراري روح. وانت تشوف الفيلم تاع الرسالة ولا تمرق؟ انا نمرق. حنا بكري انت كنت صغيرة كاع مازال ما زلتيش. حنا كنا بكري نمشي محارق بالبازوكا direct. Ma chérie, ça veut dire quoi تمرق؟ تفضل شو اسمع، ما تبقاش كذا منا تيري وخلاص، باك راك تشبه هذيك الدودة تاع التليفون. روح روح روح. واسمك تاع تشيفالو؟ حاضر. ما تبقاش تغمز وكذا، انا هضرت معاك شتا تخايل. برتوكلي شو ايه justement شو المشطه تاعك وما تخايش بزاف. بينغو لا حبه في الشوكو. شوكو شو يا زورو له شوكو في اللايني تاع خلو. شو شو انا تاع الزوج. ديروه في شعرك روح، قالوا تاع الزاوش روح. اصبر راني جاي. واش كاين ثم المرقين؟ جيت كامبو يوم السقلة، يوم يخلف في الثار. هذا مارق هذا والمارق ينقص بالسينيور اكو واجدين. قول لك يا سكامبو والله ماني طالقك، اكو واجدين خوتي. شو كيف ندير؟ نحب اليوم وال signal هاكو. اصبر عمي سكامبو يا حم بابك ما تيريش حيتيري. Sanjota come ti bello. Sanjota. Sanjota come ti bello. خويا خويا ارواح ارواح حبيب وحبيت شبهني. يلا يا كي سخني الدربوكه سخنيها. باش نغني؟ غني مولود. قباتك يا عايشة يا عايشة هاد الطيور من آي دارو دارو. اسكت شنو اسكت، ماكش حافظ من الغنية تخربط عني انا تجخرط. جيب حنش نروحو نديرو جاكسون ندورو. دربك دربك انا علاش شغل ماشي حابك كون كنت خويا. دربك تلقى ما دربكش، جبدو الشمال النوالات كذا كيفاه لاباس صاحبي. شبي وجه؟ واش بيكم تخسروا فيا هكا؟ شتو جن مش عارف انا. واش بيك؟ ما كاش كنا مدابزين دوكا الحرب، درت لها الروض في الحومه. واش بيك تا مهبول؟ opération dragon هاي في وجهك. هذه عبا كيف l'affaire تاعها، هذا الخبيشه كتهضر عليه. دوك انا كنت en plein حرب، واقف عند ال poteau تاع تريسيتي، كنت سمو راني عند ال poteau هكا نفيزي في واحد ثم طب قط جاي يجري، طلع في ال poteau تعلق لي في وجهي القط، تقتل القط تا ما حبش ندير ليه قط، واش دير له؟ وراسك؟ راسي راسي دوك نقول لك راسي كيفاه، راسي صالح الديقه صاحبي، شتو مش مليح، جا حيتيري على واحد نفيزي هكا نفيزي، من بعد طب دارت له ال retour، قاسني هنايا، نيران صديقه، فاهم؟ قلت لك كامبو دوك ميزيكا يهدر، خلاص c'est bon دوك سكات دنيتها الحومه. ايه هذا مولودك تجوزو فيه نتوما. حنا بكري ماشي كيف كيف، كنا نسكنو في الزنيقه بكري. هذا مولود بصال وسلموا عليه واش ولدي من عمرتي لي دار سيدي محمد النبي في دواري هادي يا عايشه يا عايشه نقاشه نقاشه سيدي محمد محمد بوشيخه سيدي محمد بدو 10 يا حجاج بيت الله يا سيدي رسول الله. كنا نديرو طمينه، نديرو حنة، نشعلو الشماع، كانت تخرج نغوله قصر معانا. اش يلعبوا؟ مش كيما نتوما دوكا تخسروا في الدراهم وتحرقوا في باطل. شو نتوما كانوا يعطيكم الدراهم بكري؟ ايه كانوا يعطونا دراهم، وكانوا اللي يعطونا دراهم نقولوا لهم مش فالها دار الخير ياكلوا البغرير، دار الخير ياكلوا البغرير. كانت حلوة، كانت سكر كاع. Tonton, et ceux qui ne vous donnaient pas d'argent؟ واش قالت لي ياسمين؟ واش قالت لي؟ والله ما فهمت انا. قالت لك واللي ما يمدولكش دراهم؟ ايه اللي ما يمدولناش نشفالها دار الشر ياكلوا الحجر، دار الشر ياكلوا الحجر. هذه هي كانت حلوة بزاف. واش نقول لكم، نروح نحل باب هاي والمولود الجاي نكمل نحكي لكم. مساء الخير عليكم، صحة مولودكم. الله يسلمك. عليلو يا خا واش بيك؟ واش كاين؟ وجهك؟ ايه القط القط لا تضحك. القط خديجة قبيلة كنت عند ال poteau وما تعلق لي في وجهي، ما حبيتش نقتل القط خديجة. طوطه تاع هذا الوقت صح ولاو يخوفوا. شتي كيفاه مش كيما بكري، طوطه تاع بكري ولا عاقلين بزاف، surtout تاع زنايا. مهم انا جبت لكم حنة هكا parce que المولود قد نحنيو كاع كيف كيف. هاي شكون اللي نبدا به الاول؟ عليلو لو ليلو ليلو ليلو. خلاص خلاص حبس. صح انا جاب لي ربي نبداو بسيد احمد، parce que سيد احمد عنده 7 سنين هو خاطب، يعني نديروا له الفال. ها صح مازال ما فيكساوش la date، تاخذي رايي بداي بعليلو خير. هاكي ديري شوية عليلو وما هكا تتزوج. عليلو يتزوج سنة قبل نصيبوا له مراة. بصح انا مسؤول normal نتزوج normal. إيه سنة نشوفوا لك مراة، même انا على بالي المراة اللي تثق بك، وحده كيما انت هكا تتفاهم معاها، تخمو كيف كيف، تليق بيك، يعني باركينغ مش فيها. bon نبدا نحني لك خير. خديجة مقبله كي القط خبشني في وجهي شغل شتك خفتي عليا تقلقتي شغل. ايه c'est normal نخاف عليك عليلو راك كيما خويا. بصح انا ماشي كاع خوك.